الفيديو ديالي اليوم غادي نهضر على التبرقيق، وشكون اللي كيوصل التبرقيق، وشكون اللي كيوصل المغالطات، وشكون اللي كيبغي يوسخ السمعة دهاد الناس ما من بعد اللي كانوا مجموعين السمن على عسل. البارح شفتوا كما سمعتوا في اليوتيوب العروسة د عمي اليزيد اللي هي النوطه الراضيه جالها شي حريق ومشات تشوف الطبيب وتراقب الطبيب. الانسان ملي كيكون محول في راسو ضروري خصو يمشي للطبيب. une fois شافوها مع الباب راكبه في الطوموبيل، هزوا التليفون وصلوها سخونة، مشات تولد على 7 شهور ان شاء الله، دارت العرس وما عاد شنو. وكيعطيو لواحد الانسان المعطيات اللي بدون المستوى، اللي ما كيشرفش المجتمع تجلس معاه، كيعطيو له المعطيات باش يوسخوا السمعة ديال هاد العائلة. شفتوا هاد القناة هادي وهاد السيدة هادي اللي كتخرج المعطيات من زمان وهي كتوسخ في هاد العائلة هادي، وحنا كنقولوا ما نورقوش عليهم، اللي احتراماتي للمتتبعين واحتراماتي لهاد الناس وبزاف د الحاجات. ولكن هاد الانسانة هادي كتبغي تفك راسها حيتاش هضرت مع هاد الانسان هذا بلا قياس، هضرت مع هاد الانسانة خوات القلب ديالها معاها وعندها المعطيات. وكما قلت لكم ديك المرة يا اخرى، حيت الا سدت عليها غتمشي للصحافة وتعاود الحقيقة. شنو غتعمل هاد الانسانة هادي ملي دخلوها للدار وفتحوا لها دار وعاودوا لها الاسرار باش تخرج تضرب في الاحفاظ وخرج تضرب في هاد العائلة وتوسخ لها السمعة ديالها؟ ارانا سيبوا لها العطيم مورا عطيم عطيم مورا عطيم باش يقدر انا نمشي معاها في الراحة. اسمعني يا بنت الناس، شتي هاد الانسانة هادي ولا تغمس في العسل وتعمر لها في الفم ديالها، نهار اللي غتوصل الساعة ديالك غادي توسخك في التواصل الاجتماعي، حيت العرق ديالهم هيدا مربيين. اليوم الجمعة قالت لكم هما ما كيديروش ال vidéos في الجمعة، يا السبان اللي سمعنا في نهار الجمعة. كيبغيو زعما يثبتوا راسهم لا هو كولاد الناس، ولكن كينساو البيئة اللي مربيين فيها. الانسان الا كان مربي في واحد الحاجة راه واخا ما يقدر يعيا ما يثبت راسو ما غيثبتش راسو حيتاش داكشي مربي فيه. خوتي المشاهدين غتبعوا هذا الفيديو، غتعرفوا هاد السيدة واش ولدت ولا مازال، وغادي تعرفوا شكون خرج هاد التبرقيقه، وغتعرفوا المغالطات اللي كيعطيونا الناس، وزيد وزيد. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير مزيانين، نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير، وتحياتي لكم جميعا داخل الوطن خارج ارض الوطن. وتابعونا باللايكات وكومونتيرات وعبروا كيف ما بغيتو، والدعوات ديالكم على العروسة ولا الاحلام. واخا تفرضت علينا حنايا دابا هادشي هدايا، انا ما كيعجبنيش نجبد شي انسان وبالسميه ديالو هو ما كيبانش في اليوتيوب، ولكن ملي كنشوف الانسان كتبغي توسخ السمعة د واحد اخر، حنا كنحاولوا ما امكن نهضروا بالمصداقيه وغادي نهضروا حقانيين. هاد الانسانة هادي ضربت الصداق هادي عامين تقريبا، وتشوفوا الفيديو ديال محمد ملعور سوفيجطه كيبقى غير بدعة. حنايا خلينا غير الكاغي تصدق فوقاش الدار، وكلشي بالاثبات وكلشي بالصور والحمد لله فيديو. حنا شفنا البارح الفيديوهات فوقاش حطوا تقريبا عامين. هاد السيدة هادي تزوجها بالراجل ديالو بكلشي ديالو بالكاغيت ديالها، خرجوا عليها ان شاء الله تزوجت 7 شهور، فهمتي؟ ورغم هادشي كامل باقا ما ولدتش السيدة. une fois جالها الحريق، بنادم اللي كيكون في الحالة ديالو هيدا كيمشي يراقب الطبيب يشوف مالو، حيت الشهر ديالو قرب وبزاف د الحاجات. البارح باش كتعرفوا هاد الناس، هاد الانسانة هادي حاطه على هاد الانسان هادو مختار ما كتخيلوا. une fois شافت ركبت في الطوموبيل ومشات معاها سناء واقيلا ما عشكم مشى معاها، une fois عيطوا في التليفون يسيبوا ديك العطام باش يوسخوا لها السمعة ديالها. ورغم هاد الانسانة ما كتبانش في اليوتيوب، ورغم ديك السيد اللي مزوجه به تحياتين زكريا ما عمرها شفنا العيب ديالو، ما عمرنا شفنا كيتعاير مع شي حد، ورغم خاه شافوه كيتمرمد اللي هي محمد الراضيه، شافوهم كيتمرمدوا، شافو خرجوا من الديور ديالهم، شافو اتهامات، شافو بزاف د الحاجات، ورغم ديك الشيء ما عمرو هضروا بالكلام العيب، ما عمرنا سمعنا العيب ديالهم. اليوم كتجسس عليهم المليونيه وكتجيب الخبيرات وكتعاودوا من واحد الانسان اللي بدون المستوى، يكون بعدا غير شي انسان كيشرف المجتمع، واخا نجلسوا معاه ونعاودوا له ماشي مشكل، يخرج يوسخ السمعة ديك السيد وديك السيدة، ورغم ما عمرها شافت منهم العيب. هذا هو الحقيقة اخوتي اللي بغي نوصلكم. العروسة د عمي اليزيد اللي باقا ما ولدتش، والدعوات ديالكم معاها. الله يتربى في عزها ان شاء الله، سواء بنيه ولا العزري. السيدة ما كتبانش في اليوتيوب، السيدة ما كنعرفوهاش لا من القريب ولا من البعيد. حنا سمعنا التسمية غادي ديريها امها، علاش غتجي، علاش غتعمل. اسمعني يا الناس بدون مستوى، راه كيعطيكم المغالطات ومصبغي تبعدوا منهم. غادي نوصل لك واحد النقطة، اسمعني يا بنت الناس المليونيه، شتي نهار اللي غتوصل الساعة ديالك اقسم بالله الا غتفضحك في التواصل الاجتماعي ديك الشي دقه بدقة اللي كنتي كتعاود ليها. حيت هاد النوع د العسل ولا هاد النوع د الناس عفوا، ولا وين تسقيه بالعسل وما غيقرش فيه الخير، فهمتي؟ حيت ما عرفوش راسهم فين غيجيبوا المشاهدة. اللهم ديك الشي قليل ولا بلاش، راه عارفاكم ما كتبغيوهاش وعارفاكم بزاف د الحاجات خليتوها واحد الانسانة كتنبح موراكم، فهمتي؟ ولكن حاول ما امكن الانسان اللي ما اذاكش ما تاذيش، وما تخرجش المغالطات من الناس، وما تعاودش، حيتاش ديك الانسانة ما لحقاتك بوالو المليونيه، ما لحقاتك حتى بحاجة، فهمتي؟ غير هاد النصيحة ليك. خرجتي من الدوار خربت الجماعة، خرجتي للصريمه، وخرجتي عتات ال numéro الراضيه في الكورنيش، خرجتي، يكفي يكفي، عييتي ما تبرقق. اقسم بالله العلي العظيم حنا ما كنبغيوش نوركو عليك، ما كنبغيوش حنايا يعني مثلا كنحترموك ومازال كنحترموك، ولكن هادشي اللي كيخرج والغلطات عندنا ما ننتقدو، حيت حنا كننتقدو، فهمتيني؟ انا ما كنمسحش الكبه، انا كننتقد، فهمتيني؟ انا ما كنتقد باش نكون حقانيه، باش الناس يعرفوني انا عندي المصداقية. هانا اليوم ضربتكم المصداقية ديالكم. السيدة باقا ما ولدتش، كنتمنى ربي العالمين يعطي لها الوقفة سهلة، وكنتمنى الله سبحانه وتعالى يفرج عليه. سيري ديرها في خدمتك، ودي وربي وليداتك، ودخل السوق راسك، وخلي السمعة ديالك مزيانه مع الناس. ما هاد الناس راه بدون الكرامة، واخا تعاود لهم حتى تعيا، نهار اللي غتجي نوبتك غتخلي عيشتك، وحتى انت نفرفرتي معاها بزاف. وهاد الهضرة هادي اللي باغي نوصل لك، حق الله العظيم انا ما غنسبك ما غنعايرك، تبرقيك كيخرج من عندك، وانتينا اللي كتخرج الاسرار ديال العائلة، بغيها ولا كرهها، سمعتيني؟ وانا ما كنقول شي حاجة كيكون متاكدة منها. وغادي نجاوب على المعطيات اللي خرجت بهم قبيلاتي. بصراحة الله واخا ما كتهمينيش. قال لك بقات قصاره مع شي الناس والطيبوبه والاخلاق، وتعلم منهم. الناس اللي مشاو الحج تعلموا منهم شوية. ملي جيتي في الجوج د الليل كتوضيتي وصليتي وكرجعتي وجهك للقبلة، ماشي دخلتي للواتساب راه الريفية قالت، راه غوريلا قالت، راه ما عادشني، وبديتي كتزمم الكلمات، ومشيتي تنعس وفقتي حتى السنان ما ركبتيهم باش تقال لك السيدة عندها اشهار، الراضيه ما عندهاش الاشهار، والراضيه صافي ملي ما عندهاش الاشهارات غتمشي تموت. ها الراضيه ما عندهاش الاشهارات ما تمشي تموت. انا كنظن الراضيه حتى الا داوها شي موطع ولبست التكشيطه، يعني عرف راسها شكون لبسها. الصراحة الله عندها الفورمات التكشيطه تقدر تجيب الاشهار حسن وحسن، فهمتيني؟ اش باغي نوصل لك دابا؟ هاد الراضيه ملي ما كيعيطولاش الاشهارات شنو غتعمل؟ غتمشي تجي في راسها. ها ملي هي هذيك طبيعة الحال، واحد القناة مليونيه لسنوات وهي في اليوتيوب يعيطوا لها الناس، مالو ما يعيطولاش؟ يعيطوا لها الناس، الله يزيد ويبارك. حنا ما كنعاقبوش على داك الشيء، كل واحد ورزياق ديالو، سمعتيني؟ لا انت مشيتي عملتي الاشهار فابور، هي بغات تعاون واحد الانسان ويقول الله يرحم لك الوالدين، بغات هي تبين، بغات الانسان ياكل الخبز كامل معاها. انا بيدي كنشوف محمد ملي كيمشي شي موطع وكيبين هذا شنو الانسان شنو عنده، هذا شنو عنده، هذا شنو عنده. انا ملي كنقرا العقلية ديال محمد كنعرفوا كيبغي الناس كلهم ياكلوا معاه الخبز، واخا بالفلوس، الفلوس كيمشيو وكيجيو مصبغي الصحة. الانسان الا قال لك الله يرحم لك الوالدين ودعا معاك، هذيك هي المفيدة، سمعتيني؟ وانت شحال في اليوتيوب عيط لك شي واحد تعمل له الاشهار، ملي كتقول له من اليوم الصراحة سيدي ربي العالمين انا ما كنعملش الفيديو الجمعة، يومي كتعمل شي الجمعة ومالك ما بينتي لا شي كتصلي ولا ماشية الجماع ولا التصبيح في يدك، ياك صبحتي على الناس كتسب فيهم. المهم هذا هو الرسالة ديالي يا خوتي، دعيو مع احلام. انا عزيز عليا السمية احلام حيت بنتي احلام، والدعوات ديالكم الله يعطيها شي وقفه سهلة ان شاء الله يا ربي العالمين، ويعطي ربي العالمين الصورة مكموله. والسلام عليكم وتحياتي لكم. حاولوا تنتقدوا ما تمسحوش السمعة بالناس. مع السلامة.